ابني، هاي الحياة عبارة عن أخذ وعطاء، مثل ما تاخذ لازم تنطي، ولازم عطائك يكون بمستوى الأخذ، عطائك يكون بمستوى الأخذ. من الله ينطيك عقيدة الإسلام لازم تنطي الله صلاة، صيام، قرآن، التزام بالشريعة، لأن مو هين الرب العالمين يرزقك العقيدة الحقة. منطقي كلامي لو مو منطقي؟ من الله يرزقك سبحانه وتعالى العقل لازم تنطي لمجتمعك العلم، لأن العقل مو هين. العقل في سوق النقد قد يقيم بملايين الدنانير، عضو جدا هام. الله سبحانه وتعالى من يعطيك زوجة صالحة لازم أنت تنطي رب العالمين، تنطي إخلاص لعائلتك وأسرتك. الله سبحانه وتعالى من ينطيك ولد صالح لازم أنت تنطي لهذا الولد الصالح، تنطي التربية والتعليم، تربيه صح وتعلمه صح. الله من ينطيك سبحانه وتعالى مجاورة علي بن أبي طالب لازم تنطي الله ولاء للعقيدة. الحياة يا ابني إذا ظل بس تاخذ ما تنطيها، صدقني راح يجي يوم تبدي بعد ما تنطيك أبد. الله. بعضكم يقعد يقول انسدت بوجهي. إيه انسدت بوجهك صح، لأن انطاك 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 ما انطيت، انسدت انسدت. أشوف البعض هز براسه، صح كلامي لو أنا غلطان؟ اتعلم ابني، أشوف البعض سجلها، تعلم ابني الحياة انطي وأخذ، لا تتعلم تاخذ ما تنطي أبد، لا تتعلم هيك.